هلا. انت الحمد لله على السلامة حبيبي. حبيبي. الله، الحمد لله على السلامة حبيبي. حبيبي جويان. والله شو اخبارك؟ الله يحفظك جويان، 3 مرات قال لك الحمد لله على السلامة. انا معود والله حبيبي ومشتاق لك والله العظيم. هذا كذب والصدق. والصدق ما سمعت. شلونك جويان؟ بغداد شباب، اسم المكان ما اقدر اذكره، يعني ما يصير اذكره. كذي انت؟ ايه، قال رب الدول العفو. صيدنايا. انا حتى هنود لحد الان بعد بصيدنايا، تدري؟ تاب تاب، الجديد شلون تتعاملون وياه؟ جديد مثلا يطوب، يعني ايش قد الفيزا مالتك؟ نقول له، يقول انا مثلا الفيزا مالتي سنتين 3 سنوات، قلت له اوه، ايش راح يقضي هنا لك الله.